يسرنا أن نستضيف السيد فريد مؤمن، وكيل لائحة جبهة القوى الديمقراطية، لتسلط الضوء على مجموعة من القضايا المرتبطة بالانتخابات التشريعية 2015. لنعرف كل صغيرة وكبيرة في إطار الحملة الانتخابية التي قام بها السيد فريد مؤمن. أولا بطاقة تعريفية. بسم الله الرحمن الرحيم. في البداية نشكر الإخوة الصحفيين ديال موقع أوريون بلس عالم أونلاين. فريد مؤمن متزوج، أب لثلاث أطفال، إطار بوزارة المالية، متصرف الدرجة الأولى بالمديرية العامة للضرائب، مستشار بوزارة الجالية سابقا، فاعل جمعوي. سي فريد مؤمن، بغينا تعطينا واحد لمحة ومميزات لائحة جبهة القوى الديمقراطية بمدينة بركان. بالنسبة للإخوان المناضلين المتواجدين في جبهة القوى الديمقراطية، كما يعرفوا بعض الإخوة اللي كانوا متبعين معنا هذا المسار ديال هذا التأسيس، احنا مجموعة من الأصدقاء بحضور السي جمالي عزيز والسي محمد بوتشيش اتفقنا باش نديروا واحد اللائحة، واحد المشروع. هذا المشروع هذا على أساس باش ندفعوه نمشيو للبلدية، حتى حنايا ننزلوا بناس قويين. كاين بعض الإخوان، كان السي عزيز الجمالي اللي حاضر معنا راه مرشح وكيل اللائحة ديال الجهة، عضو به وكيل هذه الجماعات المحلية. هذا الاتفاق يعني رغم أنه جاء متأخر ولكن كان فيه خير. ارتكزنا على الوجوه اللي معروف في مدينة بركان، ارتكزنا على الأطر وطحنا الفكرة ديالنا هو أننا خصنا نمشيو بواحد المشروع مبني على حسن النية، واحد المشروع اللي خصنا ندافعوا عليه بقوة، لأن صراحة بغينا نخرجوا لمدينة بركان من التهميش. راه تشوفوا المدن اللي راه مجاورة لنا، ناظور ولا وجدة، مشاو بعاد، مدينة بركان باقية هي. إذن هذا المشروع احتضنا واحد الحزب، وهذا الحزب ديال جبهة القوى الديمقراطية الرئيس ديالو ولد المنطقة السي مصطفى بن علي اتصل بي مباشرة، قال لك شوفوا انتم مجموعة ديال الإخوان ديروا هذا المشروع وطرحوه البلدية. وفعلا طرحنا هذا الإخوان، هذه اللائحة طرحناها. وبالنسبة للوكيلة اللائحة ديال النساء معنا الدكتور رقية درويش طبيب جراحة الأسنان في السجون، والسي جمالي دابا عزيز اللي هو وكيل اللائحة ديال الجهة، وكاع الإخوان اللي راه معنا في اللائحة كلهم غادي يقدموا إضافة إن شاء الله للمجلس البلدي ولا الجهة. اللي نتطرق الآن إلى مشروع وبرنامج جبهة القوى الديمقراطية بمدينة بركان، خاصة أن مجموعة من الأحزاب طرحت برامج ولكن غير واقعية. هل حزب جبهة القوى الديمقراطية يطرح مشروع عملي واقعي يمثل مشاكل مدينة بركان، خاصة أنكم تعرفون مشاكل حقيقية لمدينة بركان على مستوى التدبير، على مستوى البنية التحتية، على مستوى تدبير المفوض للنظافة، على مستوى النقل الحضاري؟ يعني سي فريد مؤمن بغينا نعرفوا بشكل واضح وقطعي وشكل واقعي المشاكل الحقيقية الذي اشتغلتم عليها بالنسبة لمدينة بركان. أستاذ فيصل، أنا ابن المدينة، أنا صافي دابا 25 سنة وأنا كنمارس العمل السياسي، ولكن في الخلف. عمري ما بغيت ندخل في التسيير، لأن أنا عندي المهام ديالي في الإدارة ديال الضرائب، وهذه هي مهام كبار. ولكن أنا ملي كنجي نهبط لمدينة بركان كنشوف المدينة يعني صراحة كتفقد مجموعة ديال المشاريع. خصنا نفكروا في ولادنا، الجيل اللي راه جاي، خصنا حنا نضحيو. أنا الإخوان صراحة يعني اتصلنا ببعضياتنا ودفعوا لي بقوة، قال لك خصنا ندخلوا لمدينة بركان. وحنا بالنسبة من جلسنا وعرفنا بأن المشاكل اللي راهم تروح مدينة بركان، أنا ابن المدينة وعارف واش راه كاين فيها وعارف واش اللي خصها. وحنا كنا صراحة يعني كان بعض الإخوان في المجلس البلدي اللي راهم كانوا تما دوزوا مدة سنين، كنا متفائلين على أنهم غادي يديروا خير لهذه المدينة. ولكن كيتبين على ما عرفتش الأسباب اللي خلاتهم يتقاعسوا. اللي خلاني بالدرجة الأولى ونفكر في يعني رغم اننا غادي نلقى مشاكل، لان نجمع بين العمل والممارسه سواء في التسيير ولا كنا في المعارضه ولا هذه صعيب. ولكن من شفت المجلس البلدي اللي راه الحالي واللي غادي يمشي، يعني كتلقى صراع بين الاشخاص. يعني هذا كتلقاه في التسيير، اليوم تلقاه في التسيير وتلقاه في المعارضه، واللي في المعارضه تلقاه في التسيير الاخر في التسيير. اذا حنا كمواطنين وكان كاطور ديال المدينه مرضنا بهذا الشيء.
يعني هذا المجلس ديال المدينه ماشي ديال هذوك الاشخاص، يعني ما قدروش يخدموا ينسحبوا، يخدموا ناس اخرين اللي عندهم الكفاءه. اذا هذا هو السبب اللي دفعني بالدرجه الاولى ومجموعه من الاصدقاء يعني باش ندخلوا، يعني كنسميها دخلنا يدنا في النار. هذه راه النار دخلناها ماشي سهله. وحنا من كانوا في الاخوان في الحزب المركزي بغاو يصيفطونا البرنامج الوطني، يقولوا لهم عندنا نديروا به. جلسنا مع مجموعه من الاخوان ما ننتميش لهذا الحزب، ولكن كاصدقاء كصحفيين كاعلاميين اولا، وكصحفيين وكمراقبين وكاقتصاديين، جلسنا واتفقنا وخرجنا بمشاريع اللي كتنقص المدينه، وقسمنا بان لو وصلنا للبلديه غادي ننفذوا هذه المشاريع. ومن بين المشاريع اللي طرحناها بقوه المشروع ديال المحطه الطرقيه. عيب ما تكونش عندنا محطه طرقيه، ما نمشيوش بعيد. بوعرفه اللي قريه عندها محطه طرقيه في المستوى عالي. فكرنا في واحد المشروع ديال المركب الثقافي اللي راه مجمد منذ سنه 2009. راه عيب مدينه كبركان اللي عندها العنصر البشري، عندها مدينه بركان غنيه بالعنصر المادي والعنصر البشري، ما يكونش عندنا واحد المركب ثقافي يليق بهذه المدينه هذه. وفكرنا في مشاريع اخرين بحال مثلا المشروع اللي راه يعني صراحه اللي كيعانيو به بزاف ديال ساكنه بركان هو المشروع ديال الباعة المتجولين. هاد الباعة المتجولين الغالبيه ديالهم ماشي ولاد مدينه بركان، ولكن مغاربه جاو عندنا بركان، مرحبا بهم. حنا مدينه بركان مدينه ديال الضيافه، ولكن خصنا ننظموا هاد الباعة المتجولين. ما يمكنش هاد الباعة غادي يسدوا الابواب ديال المساجد، ما يمكنش غادي يسدوا الديور، ما يمكنش غادي يسدوا بعض المراكز التجاريه. اذا واش خصو يدار؟ خصو يتنظم لهم هاد الباعة المتجولين. وكاين بعض المشاريع طرحناهم، مشروع ديال الملاعب، المنشآت الرياضيه، ولكن ملاعب القرب، ولكن فين خصها تكون هذه الملاعب؟ في الاحياء الهامشيه اللي ما عندهمش دراري في يمشيو يلعبوا. اذا هذا المشروع فكرنا به بقوه. وكاين واحد المشروع ربما قليل اللي فكروا فيه الاخوان في الاحزاب السياسيه، هو المشروع ديال المراحل العموميه. راه عيب وعار ما يكونش عندنا المراحل العموميه. كاع كنقولوا مثلا العنصر الذكوري يقدر يمشي للقهوه، ولكن المراه فين تقدر تمشي؟ اذا خصنا هذا المشروع ديال المراحل العموميه يخرج للوجود. وكاين واحد المشروع اللي مهم بزاف هو السوق الاسبوعي. مهزله. خصكم تعرفوا بان السوق الاسبوعي في مدينه بركان كيحتل المرتبه الثالثه في المغرب من حيث المداخل ومن حيث يعني الشاحنات اللي كيستقبل. اذا خصو يكون عندنا سوق اسبوعي في المستوى وكتوفر فيه الشروط الضروريه. وبالاضافه كما يعرفوا الاخوان بالنسبه للجمعيات، حنا بغينا ندعموا الجمعيات الهادفه، الجمعيات اللي كتخدم الصالح العام، ماشي الجمعيات اللي كتسترزق. راه شحال من واحد دابا، انا هذا الشيء خصني نقولها بصراحه، شحال من واحد دابا كان عنده جمعيه وتفاجئ بانها ترشح، وهذيك الجمعيه كيدير بها الخير دابا كيوظفها سياسيا، ودابا راه ترشح راه في اللائحه، وهو ما كانش يدير الخير بجيبو. الناس اللي كانوا تعاونوا، ولكن هذوك الناس اللي كانوا يعاونوهم كيعتقدوا بانه هو اللي كيساعدهم. هذا هو الخطا اللي يدار. اذا بغينا الجمعيات حتى اللي كتستافد من المبادره الوطنيه خصها تخدم، ماشي كتستافدي من اجل باش المصلحه الشخصيه. وفكره اخرى عاود، علاش كنهضروا دابا على الاطر في البلديه؟ بالنسبه للاطر في البلديه مهمه والكفاءه مهمه، لان الانسان خصو يكون في البلديه يكون عنده بعدا تكوين متوسط، يتقن اللغه العربيه، اللغه الفرنسيه، ولما اللغه الانجليزيه. لان علاش؟ لان غتكون عندنا علاقات مع بلديات اجنبيه وشراكه مع هذه البلديات، وخصو يكون في علاقات دوليه وفي القانون العام. لان هذا الشيء، لان حنا دابا في بلديه بركان راه في اطار المشروع ديال الجهويه غادي يكون عندنا واحد الدور جد كبير. اذا هذا هو اللي كان وصلت فيه الصلو. سؤال في اطار التخصص سي فريد مو من اطار في وزاره الماليه، والمشكل الحقيقي في مدينه بركان الذي عانى منه مجموعه من رؤساء ديال المجالس المتعاقبه هو ضعف الميزانيه. ضعف الميزانيه يعود الى ضعف المداخل. المداخل بالنسبه لمدينه بركان شحيحه، ولكن المشكل فين تروح ان النفقات جد كثيره، نفقات مرتبطه اجباريه، مرتبطه بالتفويض ديال النظافه، مرتبطه بموظفين والاجور ديالهم، مرتبطه بالديون السابقه للمجالس السابقه. يعني ان ما يمكنش لك اموال طائله وميزانيه تستطيع تسير بها في طريق انك دير مشاريع كثيره ومشاريع ذات نفقات عاليه. يعني السي فريد كاطار في وزاره الماليه ممكن في اطار ترشيد النفقات وفي اطار البحث عن شراكات، هل ممكن الرفع من ميزانيه بلديه مدينه بركان؟ الاخ فيصل، خصك تعرف بان مدينه بركان مدينه غنيه، ماشي غنيه بالموارد البشريه، غنيه بالموارد الماديه.
انا لاحظت في الاخوان في المجلس البلدي كيبغيو يديروا اعمال جد بسيط، ما يبغوش يتعبوا. هذا هو الخطا اللي طيح في المجلس البلدي ديال بركان. كيبغيو يجيو ويدخلوا البلديه يجلسوا الكرسي، كيسينوا لك شي شهاده اداريه، رخصه السكن، رخصه البناء، من بعد يمشي يتقوى عند الزكي يولي يجلس وكيقول لك راه الميزانيه ضعيفه، راه ما عندناش فعلا. لان الا بغيت كتلقى المساعده ديال الدوله، دابا الميزانيه ديال بلديه بركان على ما وصلني، انا ما كنحضرش معاهم في الدورات ولكن كنتبع من بعيد، الميزانيه ما كتجاوزش 8 مليار ديال السنتيم. هاد 8 المليار النص ديالها كيمشي للموظفين والنص الاخر كيمشي للتسيير. 4 المليار ما غادي دير والو، راه النظريه ديال بركانيه لكرة القدم راه كتسير 4 المليار، النهضه ديال كرة القدم كتسير 4 المليار. انا كنشوف بان، لان ما عرفتش الشاكله ديال المجلس البلدي ديال بركان، علاش خص الاخوان في الاحزاب السياسيه اللي راه كتنافس دابا خصهم في اللوائح ديالهم يركزوا على الاطر. راه كي قال صاحب الجلاله محمد السادس نصره الله، وحمل الاحزاب السياسيه المسؤوليه التامه في تزكيه الاشخاص، ماشي نزكيو واحد الشخص راه عنده شعبيه ويبغيوه الناس مزيان طيب، ماناش كنزكيه باش يدير واحد العمل خيري ولا يدير كذا، راني كنزكيه باش نوصلوا للتسيير، مهمه كبيره. دابا من كتلقى مثلا المجلس البلدي سواء في التسيير وكيلقى العناصر ديالو عندهم التفكير ديالهم والافكار ديالهم بسيطه جدا، ويعني حتى الافق باش يفكروا يعني محدوده. اذا انا كنشوف بالنسبه للمداخيل ديال بركان، كاين المداخيل فين كتجلى هذه المداخيل هذه؟ في الضرائب الغير المستخلصه. ان الضرائب ديال الجبايات المحليه كاين ضرائب كبيره غير مستخلصه، يعني الاخوان في المجلس البلدي كيجاملوا الاصدقاء ديالهم، كيجاملوهم يقول له لا انت راه هذيك ما تقدرش تخلص، لا خصنا نستخلصوا هذوك الاموال، وهذوك الاموال راه كتعدى شي 10 مليار ديال السنتيم. هاد 10 مليار ديال السنتيم لو كنت نعرف انا كيفاش كنسير راسي وكيفاش نقدر نحدد المشاريع الملائمه للمدينه، ماشي المشاريع اللي كتضيع لي الاموال، مثلا بحال الشارع ديال الحي ديال الذهب، حرام هذاك الشارع دار تما. دابا ولا كيديروا فيها الافرشه لباع المتجولين، دابا حتى مساكن التجار اللي راهم تما كيعانيو. اذا انا قبل ما نفكر في شي مشروع نفكر في الميزانيه ديالو ونفكر في المردوديه ديالو. هذا هو الخطا اللي كيعانيو به. وحاجه اللي مهمه بزاف، دابا انا لا تواجدت في البلديه ديال بركان مع بعض الاخوان، انا مختص في المجال الجبائي ولكن ما مختصش في المجال ديال الهندسه، ما مختصش في المجال مثلا ديال مجال اخر. اذا ضروره الاستعانه بالخبره سواء بالطاقات، سواء كانت على الصعيد المحلي او الصعيد الوطني او الصعيد الاجنبي. لما لا؟ هذا هو اللي خصنا. انا مثلا باغي ندير مشروع حديقه في مدينه بركان ولا ندير مسبح بلدي، ما غاديش نجي انا فريد مؤمن اللي عندي تخصص في القانون وفي التخصص في الجبايات نمشي نبقى نحدد كيفاش يتراسى لا بيسين. لا يمكن، خصني نجيب الناس المختصين في المجال والمختصين في الحدائق. اذا هذا هو خصنا. خصنا نكونوا شوف اوروبا. انا سبق لي درت واحد الزياره لبلجيكا في اطار لا سيكونتيام، اسمح لي نقولها لا سيكونتيام انيفيرسير 50 هي السنويه ديال العمال ديالنا المقيمين بالخارج. والله الخوت الا جلسنا مع وزراء بلجيكيين القمه في التواضع. جلست مع وزيره بلجيكيه ديال وزاره الداخليه، جاتنا بلباس عادي جدا، وفي اخباركم بان كتحرك على رجليها باش تمشي للمجلس الحكومي. علاش؟ ترشيد النفقات. هذا هو اللي بغينا حنايا بالنسبه لنا في المجلس البلدي. وصراحه هذا الشيء كيعيب، وراني شفتو في بعض الاخوان في المواقع كيكتبوا كيبينوا السيارات اللي عند رؤساء ديال البلديات ديال 80 مليون 70 مليون، وغادي بها فين؟ غادي بها لدارو، وداي المراه ديالو داير الحمام، ما تمشي لاصال ديال الرياضه. حرام. هو الاخوان ديال هو مثلا في اوروبا دوله متقدمه وكلشي عندهم، تلقى رئيس حكومه غادي على بسكليت. علاش؟ ترشيد النفقات كي قال الاستاذ فيصل. هذا هو اللي بغينا نوصلوا. اذا كاين الفلوس خصنا نعرفوا كيفاش نقتصدوا، كيفاش نسيروهم، وراه من خلال الاقتصاد وترشيد النفقات راه نقدروا نديروا مشاريع كبرى. ولكن خصنا نديروا اليد في اليد ونخدموا المدينه ديالنا ونغيروا على المدينه ديالنا. كي قال الحسن الثاني الله يرحمه
في سنه 62 قال لي ما عندوش خير في مدينته، ما عندوش خير في بلاده. اذا هذا الشيء اللي خصنا نتفقوا عليه. وراه مدينه بركان غنيه جدا بالموارد ديالها. مع دخول الحملة الانتخابية أسبوعها الثاني، كيف تفاعل ساكنة مدينة بركان مع حملة جبهة القوى الديمقراطية ووكيلها السيد فريد مؤمن؟ الأخ فيصل، راه الأحزاب السياسية في المغرب، وهذا الشيء ما كيخفاش عليكم، كلها أحزاب متشابهة في البرامج ديالها، في الأفكار ديالها، وحتى في الطريقة حتى الطريقة في التسيير ديالها. مثلا دابا الأحزاب السياسية فوقاش كتظهر في وقت الانتخابات، كتلقى المقرات ديالهم مسدودة 6 سنين، كيحلوا حتى في وقت الانتخاب، ولقاو مشاكل دابا في التعبئة، ومشاكل في التوجيه، ومشاكل في يعني في لا كومونيكاسيون مع المناضلين ديالهم، اللي كتلقى المناضلين ماشي مكونين، يعني التكوين عندهم تكوين ضعيف جدا. علاش؟ لو كانوا هاد الزعماء، لان حنا عندنا ناس في مستوى في الاحزاب السياسيه، ولكن هذوك المقرات ما كيوظفوش، رغم ان المقرات كيدي عليه الفاتوره ديال الكهرباء، ديال الماء وديال الكراء، ولكن ما كيوظفوش. كان عليه مثلا يتوظف هذاك المقر، يديروا فيه تكوين المناضلين ديالهم. هو دابا دخلنا واحد المرحله جديده في الاخر في السياسه، وهو الجهويه. هذه الجهويه مهمه جدا، وكتلقى بعض المرات ما فاهمينش الدور ديال الجهويه. اذا انايا كمسؤول حزبي وكمسؤول سياسي، كان عليا في المقر ديالي نكلف واحد عنده تجربه، عنده تكوين، عنده كذا، يبقى يدير تكوين المناضلين ديالو. انا شفت واحد البلديه ديال تطوان، البلديه ديال تطوان كدير هادشي ونجحت فيه، ودابا ما لقاتش المشاكل مع المناضلين ديالنا في الحمله الانتخابيه. ملي كتلقى المناضل ديالك كيقول لك اودي بغيت نتحدث، خصك ضروري خصني المصاريف، ما فهمت حتى شي حاجه. واللي خطا في الامر، وكنا انا والاستاذ السي عزيز الجمالي في اطار الحمله، لقينا واحد الحزب معين كيوزع الاوراق ديالو، وسولته قلت له شكون هو وكيل اللائحه، ما عرفوش. اذا عيب وعار. انا قبل ما نخرج هذوك الدراري يوزعوا الوراق ولا هذوك الشباب، ندير لهم واحد ساعه جوج سوايع ديال التكوين، نفهموا شكون وكيل اللائحه، واش هو البرنامج ديال الحزب، واش هو الاهداف ديالنا. اذا باش حتى هذاك الشاب حتى لا خرج يدي هذيك الاوراق اللي كيوزعوهم هذوك ديال يسولوا واحد المواطن واش يقول له واش هو البرنامج ديالكم. اذا خصنا هذا الشيء نركزوا عليه. بالنسبه للسؤال ديالك الاخ فيصل، حنايا بالنسبه لجبهه القوى الديمقراطيه الحمله ديالنا جد بسيطه. علاش؟ لان بدينا متاخرين. حنا دابا كنديروا سياسه القرب، يعني كنتصلوا بالاخوان مباشره، ودرنا برنامج كندافعوا على البرنامج ديالنا. ودابا هاد الجلسه اللي رانا دايرين دخلنا في الحمله، اتصلنا بالمواقع، وحتى الاخوان اتصلوا بنا، وحنا كنشجعوا هاد المواقع وهاد الصحافه، لان كيديروا واحد الدور ديال الاعلام. انا عيب باش نوصل الصوت ديالي لكل مواطن، نوصلوا عن طريق الموقع ولا الصحافه المكتوبه او المسموعه. اذا هذا هو الدور ديال الاعلام. خصنا نشجعوا الاعلام في مدينه بركان، ونشجعوهم ماديا ومعنويا، لان ما يمكنش حتى هو عنده مصاريف وعنده كذا. اذا حتى هو راه يدير الدور في الحمله. اذا اخ فيصل، حنايا بالنسبه لنا الحمله ديالنا جد بسيطه وجد متواضعه ضد البهرجه، لان حنايا بغينا ندخلوا البلديه ماشي باش يعني عندنا غرض ولا شي حاجه، بغينا ندخلوا البلديه لخدمه المدينه. وراه الانسان، راه الاخوان المواطنين صوتوا علينا، حنا رانا جداد غادي يعرفوا القيمه ديالنا مدينه بركان. اذا هذا الشيء اللي بغيت نوصلوا لك الاستاذ فيصل، بان الاخوان معنا في اللائحه، سواء السي عزيز اللي في الجهه راه كيوصل حتى هو الافكار ديالو كذا، ونتمناو له ان شاء الله يفوت في الجهه، لان انسان كفء، سواء راه ناجح هو انسان مقاول وعنده شركه وناجح في المجال ديالو، ولكن مسكين دابا راه واقف في مدينه بركان وفي الاقليم ديالو، وكيضحي باش يعني يوصل واحد الحاجه، وعنده افكار حتى هو اطار واستاذ جامعي، يعني هكا باش رانا كندافعوا على الاخوان ديالنا. وحنايا بالنسبه في الحمله كنولي لهذه النقطه مره اخرى، حنا بالنسبه للاخوان كنتعاملوا في واحد الاطار مادي جد محدود جدا. حنا ما كنشريو الاصوات، يعني حنا ضد شراء الذمم، وكنقولها للاخوان، ونتمنى الاحزاب السياسيه الاخرى يمشيو في هذا الاتجاه. راه واحد النقطه اللي ما وليتلهاش، صاحب الجلاله الحسن الثاني الله يرحمه قال واحد الكلمه ديالو، قالوا تمنيت الموظفين، تمنيت الشباب من يكملوا المهنه يمشيو للاحزاب السياسيه يتكونوا.
خصو الاحزاب السياسيه من فوتوا هذه الحمله الانتخابيه ما يسدوش المقرات ديالهم. علاش؟ في الصالح ديال المدينه وبلادنا. وكنطلب المواطنين يمشيو يصوتوا بكثافه، لان شحال ما صوتنا بكثافه كنعطيو واحد الصوره على بلادنا بالنسبه للاعداء ديالنا وبالنسبه للاصدقاء ديالنا بان بلد ديمقراطي، بان بلد فيه كفاءات، بان بلد كيامن بالشباب ديالو بالاطر ديالو وبغى يبني الهياكل ديالو المؤسسات ديالو باش بالعمل الجاد والتفاني والاخلاص. سي فريد مؤمن، في اطار الجهويه الموسعه فريق جبهه القوى الديمقراطيه يطرح مشروع اخر بالنسبه للجهه، حيث ان الجهه ستصبح محرك اساسي للجماعات الحضاريه والقرويه، وخاصه ان هذا المشروع مشروع طموح وعنده واحد المصداقيه وعنده واحد الفعاليه، خاصه انه جرب في دول اخرى وعطى النجاعه ديالو. نظرة حزب جبهه القوى الديمقراطيه في اطار الجهويه الموسعه. بالنسبه للجهه يعني ان شاء الله في المغرب راه كيخطط لهذه الجهويه هذه سنوات. هذه الجهويه الموسعه غادي تبدي بالاول واحد بشكل بسيط وغادي تمشي تدريجيا، وخص المواطنين ويعرفوا بان هذه الجهويه هذه غادي تصنف المغرب من الدول المتقدمه. لان الجهويه واش هي؟ وهو انك تسير راسك براسك، يعني كل شيء غادي يكون عندك في الجهه. وحنايا في جبهه القوى الديمقراطيه رشحنا الاستاذ الجمالي عزيز، درنا وكيل لائحه ديال الجهه، وحنا ما اختاريناش هكاك، يعني اختيار اعتباطي اختاريناه لان حنا سولنا عليه وصديق ديالنا وكفء ومستوى جامعي، وهو غادي يقدم لكم مع الجهه احسن بيا، وراه متواجد معنا في هذا اللقاء، وغادي تفضل الاستاذ الجمالي هو اللي يدير الشيء. بسم الله الرحمن الرحيم. اولا اشكر الاخوه الصحفيين ديال اوريون بلس والعالم اونلاين، ونشكر الاستاذ اطار الكفء السي فريد مؤمن اللي كان هو السبب الرئيسي باش انني دخلت في هذا العالم ديال السياسه، لاننا كنا خرجنا من هذا العالم ديال السياسه لمده واحد 15 سنه، ولكن التواجد ديال واحد المجموعه ديال الاشخاص طيبين شرفاء اللي عندهم غيره على المدينه ديال بركان وعندهم غيره كبيره وداخلين المسؤوليه باش يخوضوا هذه الانتخابات، وعارفينها بلي مسؤوليه كبيره وثقل كبير وامانه سيحاسبون عليها يوم القيامه. لذلك قررنا ان ناخذ معهم هذه الحمله لغيرتنا على مدينه بركان ولخدمه هذه مدينه بركان. اعود للسؤال اللي قلته الاستاذ فيصل. دابا هذه الانتخابات اللي راح ناخذوها حاليا سواء الانتخابات الجماعيه او الجهويه تعتبر اول انتخابات كتنزل في اطار دستور جديد اللي هذه دابا 3 سنين او 4 سنين، والناس ديال الداخليه كيخدموا فيه وكيعطيو المساطر ديال الجهويه اللي غادي تكون واحد الانطلاقه نوعيه، واحد القفزه نوعيه للسمعه ديال المغرب في العالم كامل، لانه غادي يكون عندنا بعض الجهات وكل جهه غادي تسير نفسها بنفسها، وغادي تكون واحد الصندوق مالي اللي غادي تخصو واحد الماليه كبيره، وغادي يكون تضامن ما بين الجهات. حتى الجهه اللي هي ضعيفه غادي يكون واحد الصندوق تضامني، الجهات اللي كبيره غادي تعطي الجهات الضعيفه. اذا الجهويه الموسعه راه تكون عندها واحد الدور كبير، اولا في جلب الاستثمارات، في دعم المقاولات، في كل يعني ان غادي تكون حكومه بحال حكومه مصغره على صعيد جهه تخدم المصالح ديال المواطنين. لذا في جبهه القوى الديمقراطيه حاولوا الاخوان يختاروا بدقه الناس اللي يكونوا اكفاء. هذه من ناحيه. من الناحيه الثانيه نقدر نقول لك بلي اننا حنايا في اطار هذه الحمله الانتخابيه كناخذوا واحد الحمله انتخابيه نظيفه جدا، كنحاولوا ننزلوا الشارع بالثقل ديالنا، وكنحاولوا نوصلوا الافكار ديالنا والنوايا الحسنه ديالنا لكل صغير او كبير. وحنايا ارتئينا في اللوائح ديالنا نشوفوا ناس اللي ساكنين في مدينه بركان وعندهم التصاق يومي
بالساكنه وبهموم الساكنه. ما جبناش واحد ما خدام في الناظور او خدام في كيك او خدام في الرباط ونزلناه يخدم سيمانه او اسبوع ديال الحمله ومن بعد نبقاو ندوروا عليه ما نلقاوهش. اذا الاخوان ومعروفين، هاد الاخوان اللي قدمناهم استاذ معروفين بالعمل ديالهم الخيري والتطوعي، وفي الاخير كنتمناهم الله سبحانه وتعالى. حنا ما كنقولوش للناس، حنا كنقولوا للناس كنقدموا لهم برنامج ويحكموا علينا من خلال البرنامج ومن خلال السيفي ديالنا، وكنقولوا لهم في الاخر صوتوا على اللي تشوفوه مناسب لهذه المدينه ولهذه البلاد، لانه غير المشاركه ديالنا في هذا الاستحقاق هو دعم الديمقراطيه في المغرب، سواء كنا حنا في مركز المسؤوليه او كانوا ناس اخرين. وكنقول من خلال هذا الكلام اي مواطن في مدينه بركان او الجهه ديال بركان تخلف يوم الاقتراع فهو كيرد الاقليم خطوه الى الوراء، وكيعطي فرصه لبعض الناس اللي ماشي في المستوى انهم يكونوا في المسؤوليه. ونشكر السي السي عزيز الجمالي. سؤال وجيز وباختصار هو كيف ترون الجهوية الموسعة مع الإكراهات التي تعيشها مدينة بركان خاصة على مستوى المشاريع الكبرى والتي تتطلب نفقات كثيرة، خاصة الطريق الدائرية والمشاريع الضخمة كمشاريع محطة طرقية، المزرعة البلدية، المشاريع الكبرى التي تتطلب أغلفة مالية قوية، خاصة الجهة لها إمكانيات أكثر من المجالس البلدية. سؤال في محله الاستاذ فيصل. انا كنقول لك بان بالنسبه للجهه، الجهه غتكون بالنسبه لمدينه بركان الجهه غتكون في مصلحتها بواحد الشكل كبير، لان غادي يكون واحد الصندوق ديال الجهه وصندوق تضامني اللي غادي يوصل واحد الرقم كبير ديال المال اللي غادي يستثمر في الجهه. واش هي انا نطلب غير ان اللي يكونوا مسؤولين في الجهه ولا الاخوه اللي يطلعوا الجهه يكونوا في المستوى ويكونوا اوتور اللي يعرفوا يقومون بتدبير ديك الامور اللي غادي يقدموها لنا في الجهه في الماليه ديال الجهه. في كلمه اخيره لساكنه مدينه بركان. اختي المواطنه، اخي المواطن، صوتكم امانه سنحاسب عليه يوم القيامه. صوتوا على غصن الزيتون لنحارب الفساد والمفسدين ولنبني جميعا مدينة بركان. وشكرا. الأخير نشكر السيد فريد مومن على الحضور والسيد عزيز الجمالي رغم الانشغالات الكبيرة في الحملة الانتخابية، ونتمنى لكم حظ سعيد إن شاء الله. شكرا.